اسمعني نقول لك الصديق ديالي المقبل عن الزواج، خاصك تعاود تضرب الحساب. ذاك الحساب راه ما مخرجكش وبلا ما تسولني علاش. واش في راسك حبيبي انهم زادوا 700 درهم؟ ما بقاتش ديك 700 درهم، ولات 3500 درهم هي المبلغ ديال العقد. عندك تاكل ما عندكش ولا تزوجتيه بالرب. عبقى السيل يا خويا، ما قادوه فيل زادوه فيله. العقد غادي يولي ان شاء الله 3500 درهم حبيبي. المهم الاخوان، انا تنطالب اللي عنده شي صاحبه شي صديق ديالو دار العقد قالت له غير العراسيه، يعرض على خوه يجي ياكل الدغميره، حيت عارف راسي نفتقد هذه الاجواء. فلهذا اللي كيعرف شي واحد قالت له غير العراسيه دار العقد، حيت انا عارف هذوك دابا اللي باقي ما داروش العقد راه تيضربوا 1000 حساب، وداك الحساب ما غيخرجكمش. حيت الا كنتي جامع 3 مليون محيد منها 700 درهم ديال العقد، دابا خصك ديك 3 مليون غادي خصك تحيد منها 3500 درهم ثمن حولي العيد خصك تحيدها. اي واه يا خويا السعيد انا جاي. كيعيطوني. بالنسبة للدراري اللي تزوجوا داروا العقد، نتوما كيفاش اخي ما ديروش معنا شي حل؟ اش هاد الزربه هادي؟ واش كنتو عارفين انه غادي يوصل 3500 درهم ولا ها؟ دابا الاخوان العقد راه ما بقاش 700 وانما غادي يولي 3500.